أنا حامل. في شيء؟ تقول الدنيا ما عاد بيها لا حس أو لا صوت. بناية حدا بسرعة يا شباب. زايدة ما بتعمل هالمضاعفات. بتعرفي إنه هذا البيت ما عاد نشوفه وما عاد لنا رجعة عليه. كل يوم حكاية في ما بتخلص حكاياتنا في رمضان.